علاش الرجال يحبوا بائعات الهواء يا غالية؟ في عمرك شي نهار سألت روحك علاش بائعات الهواء يجلبوا الراجل تك تك؟ تحسوا ديما مركز معاهم، والنساء كل تعرف الشيء هذا، اما bien sûr الناس كل تعرف اللي الرجال ما يعرسوش بيهم. نحكي على الرجال هنا، وباز راك الحاجة هذه لاحظتها انت بعينيك، شفتي رجال يجري وراهم حتى لابس عليهم تلقاه يجري وراها، يشروا لها الكادوات sugar daddy وفازات. في les cabarets تشوفوا في فلوس في ملايين تترمي، تشوفوا في رشيق بو كلب، اما زعما بالرسمي حاجتوا بها ولا juste فازة شي يعلمها لكم البوق اليوم يا غالية؟ bon نقول لك pas forcément. هذه الحاجة اللي برشا نساء ما همش فاهمينها. ينجم الراجل يتيح love مع التشا، يولي يحبها مش normal، يموت عليها، اما زعما يعرس بها الله اعلم. donc الحب والعرس عند الرجال راهم حاجتين مختلفين تماما يا غالي. ها باش نعطيك علاش الرجال يحبوا التششمالة، ركز معايا. اولا انه معاها يحس روحه ملك king، تحسوا اللي هو مرغوب، حتى كي تبدا ريحته قارصه يخلصها يتولي يتعامل هكا هكا بيه، يحس معاها بحرية مش normal، يحس بالمتعة معاها. وتشش زاده spontanée على الاخر، يتصرفوا بعفويه مش normal، بعين ترحب لفته كيما نقولوا، يضحكوا برشا، يعيشوا معاك اللحظة من غير ما يحسبوها، ما يوخروهاش التالي. donc برشا رجال يربط وجود التشه في حياته كجو فرهيد، برشا ضحك، ضحكه مزيانه، ضحكه من القلب، و bien sûr العلاقات الجنسية زاده. يهرب من ضغوطات الحياه، تلقاه مخلي مرته في الدار ويمشي يخرج مع التششه، علاش؟ باش يعمل جو يضحك، وذيك حاجة قوية برشا في حياة الراجل راه. و donc هوني ثم نقطة برشا نساء ما همش فاهمينها، الحاجة اللي تخلي الراجل يعمل معاك جو مش normal ماهيش الحاجة اللي تخلي الراجل زاد يحب يعرس بيك ويكمل معاك حياته كل، خاطر ينجم يضرب فيك في وقت قصير على الاخر، عبارة service ياخذ اللي حاجته بيه يمشي على روحه. اما باش يختار مراة راهي حاجة مختلفة تماما. donc ما نحبكش تخزر للتشش وتقول كيفاش نولي تشا كيفها يا غالية، لا، البوقي يعطيك روح الزبده. الدرس الحقيقي اللي نحب نعلمه لك اليوم مش كيفاش تولي تشا، اما تهز الحاجات النقاط الايجابية من تشش وتاخوهم وتقعدي بنت عائلة. باش نعطيك الصريح، ما نحبش راجلك يروح للدار تعرضوا بنكد وتجنجين والطاقة ال négative، لا، لازمك تعرف اللي الرجال يحبوا على الراحة النفسية وعلى الجو يا غالية. وصدقني المراة الزوجة اللي تعرف كيفاش تعمل جو في الدار ما تغلبها حتى تشا. او من الاخر نحب وجوده بحذاك يكون مرتبط بالهدوء، بالجو، بالضحكة، بالتبسيمة من القلب، بالقدر، يحس بروحه بقدره في الدار يا غالية. مش معناها ما تغشش وما تهزش خشمك، ليه ليه ليه، اما نحب حالتك standard هي جو ضحك، باش حتى كي تهز خشمك يجري ويجري يبدا يرضي ويشري في الكادوات. كي تبدا ديما متبسمة وطاقتك ايجابية، حتى نهار تهز خشمك ونهار المتقلقة يعطيها قيمتها الفازة هذيك ويركز معاك مش مطفيك. حبكش تولي كل المراة المنك الراجل نهار كامل مطفيها، كي تغضب كي ما تغضبش ما على بالو بها. donc نحب style de vie نتاعك كله جو كله ضحكه في الدار، ونحبك تعمل له جو اللي يبدا كل يحب يروح لداره ويركش في داره، خاطر ثم رجال تموت على الركشه في الديار نتاعهم، déjà تعرفوا الحاجة هذه. ثم رجال يبدا يجري يحب يروح لدارهم، وفما رجال نهار كامل يهرب في القهوة والبيران يا غالية، وربي يهدي الجميع. donc نحبك تعرف راهو الحقيقة معناها باش نعطيك راي الحقيقي لازم نسمع les détails الكل، خاطر كل détail مهم في حكايتك وكل حكاية مختلفة على الاخرى. donc اللي تحب consultation privée تبعث لي على الخاص، وربي هاني الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا غالية.